ما هو بزين ولا تثني على سلوك طيب. حتي أنا إحساس شعرها يقول المطور كل ما دق في بالي لزو احتزم من سقف بديه إلى حد كفره. يا سلام. المطور كل ما دق في بالي لزوم احتزم من سقف بديه إلى حد أكفره اشتغاله لاشتغل كان همبي للعموم وكل جزوم فيه ياخذ مكانه وحذره. يا سلام. أقطم اللي قام قومة عقيد الراس قوم كل يوم والنشامات سولف بخبره. يا لبيه. ولون بديه لون وضح نصوب من الغيوم فين حرقهم في شعل بدو برقه ومطره يطرب الصاحين ويصحي اللي فيه نوم لاستلم وضع المهمة ببطنه وظهره وقوس بينه وحطم صعيبات الرقوم وابتدى يطغى على الجو لارتم بنحره فيه طيش اللي من الختم ما هو بمحروم جامع شيخه ونصبه وزومه ونعره وفيه مطلة سهيل على باقي النجوم في ظلام الليل والجو ما فيه غبره كيف راس اللي علومه من الدنيا علوم يتقهوى حصوته وتبديل مره أتعهد طارته كل ليل وكل يوم ما شريته يقضي الوقت في ظل شجره خاد من عمره بعمره وراعيهم خدوم كم متخطم زفله ورمله وحجره مرتنا دوس بنصه وانا كبدي وسوم وامره من ضيق البال لله ومره وتبتعد من ضايق الصدر غلقات الهموم لي وطاخد اندماذ الربيع وحدره ومرتنا دوس بنصه مقلط ومعزوم والمعزب صوب ضيفه بقلبه ونظره ومرت الندوس بنصه وانا والشعر كوم وهاد سعينه شرد القصيد وندره غايته فردي تنغفل ما فيها وسوم ما وسمها قبل وسمي ولا درجل ومره وهو انا والمال في لازم الربع القروم ما قصر من لازم الربع ما فيه ثمره ما عليكم زود ذي علوم الجيب يا اهل العوايد والسلوم مثل ما هي في الحقيقه ولا زدت شعره والعمر بنك الايام واليوم مخصوم والغشيم اللي قضى العمر كله وهدره هاقم في الوقت والوقت من دون اليموم راحت ايامه ثلاثه وخمسه وعشره والحياه تبين الطيبين من الرخوم والوفا والطيب في وجه راعيه سفره والرخاء والعافيه والوناسه ما تدوم والحضيض اللي حمد وجه ربي وشكره. اشهد بالله ان العظيم صح لسانك واعتلى شانك وبيض الله وجهك يجيكم جميل قل يا الله وقل يا الله يستخدمنا وانتم في طاعته. امين يا رب العالمين. نذكركم